السلام عليكم. هذا ياسين مستغرب. في شي غريب لا ياسين؟ ما يدروا ايش يطيح من فوق. وش ده؟ قاعد يدور فوق تحت. شو تدور؟ سلامة الله، ما علمتونا على المطار. مستغرب. وش تدور؟ هذا مطار طيح من فوق، من الغيمة. طلع فوق فوق منين؟ فوق فوق. مو عارف دوين. هذا المطار. وش تدور؟ تعال. ما عندك لسان؟ هاي مال الثلج دلو. كيف السوق هنا؟ أنا سلام. هذه فداك اللي تحط لنا لايكات في الانستغرام في وينه؟ في اليوتيوب. اليوتيوب دخل. شلون سويتي ليش يوتيوب؟ دخل يوتيوب أطالع. منو سوى ليش اليوتيوب؟ الله أكبر من التنزيل. التنزيل يعني تعرف وين؟ قعد. يعني قوية. والله خش طيح علي. ما عندك لسان؟ حاسب حاسب. إذا بتطب قدم بوزك. كان ساكت تعور. لا مني كم شرطة حصلت له؟ وش هالحالة؟ مش بالعداد، عقلت بالعداد. لازم بسرعة حق ما تطيح. لا والله غير السولف يا مطر واجد. ايه حتى هذا شوفه يوم بيقوم. هي حتى هذا يوم بيطير. يبغوا يسووا نفسهم. بعد طيحة. الحين طيحة. اسمع الديش. هاي مشحونة من الماء. هاي بيت فوق بيت مكة فردان لا من كذي. وصلنا بيت مكة فردان بند المطر. والله صورني. روح قدام. هذا من الشرقي. في مسامير هنا. ها؟ كتمتينا؟ خلصت الشارع. الحين لازم نرجع. بسم الله. صور روحك.
هذا قطار السريع. كل ما تحط فيديوهات ها؟ ما تحط فيديوهات. نحط. رسم لها رسم لها. إذا تريد خليه يعطيني رقمي ما عندي. ما عندي انا رقم. عنده بس يوتيوب. تعال الواتساب النوم. عندك واتساب يعني شوف. ويطيح يتعور بس ما يقول أنا طيح. عم بيعمل سياسي. طلع عاد قدام السوق. وصلته على بورد. والله شكلي حبيتك يا قلبي. اقعد. قطار السريع. قطار السريع. شو قطار السريع؟ لا تشوفني عادي. قطار السريع. يلا روح. طيحة طيحة. اقعد. هذا بس هرجوله.